صباح الخير عليكم يا البنات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير. جيت اليوم ندير معكم طاجين اللحم بالزيتون، ماشي طاجين الزيتون، هذا طاجين اللحم بالزيتون. نذكركم كالعادة ما تنسونيش بالاشتراك والدعم و les commentaires شابين كيما نتوما. وهذا ما كان اليوم، درت لكم طبق خفيف ساهل ماهل، درتو اليوم الفطور، تبعوني. شوفوا هنايا كنت غليت الزيتون، درت له القارص وغليته. واللي عندكم الوقت شمخوه ليلة من قبل في المايزينه بلا ما تغليوه. هنا شوفوا انا الهبره تاعي كانت فيها الشحم، alors ما درتش السمن. الا شفتوها اللحم تاعكم ماشي مشحم، ديروا مغرف تاع السمن والزيت. voilà، انا هذا الغنمي تسمى راهو مشحم déjà. هنا درت الزيت، درت اللحم تاعي. وشنو هنايا؟ النار تكون à fond، هنا ما نقصش النار. هنا comme si راني نقليه، ما ماشي راني نحمس فيه، راني نقليه باش يتحمر لي و même temps jus اللي يكون داخل اللحم هذاك ما يخرجش لبرا، فهمتوا؟ شوفوا هنا كيفاش حمرته، شوفوا يتحمر bien. voilà هكذا باش يقعد لي لداخل bien. شوفوا هنا درت حبه بصل كبيرة، رابيت حبه بصل كبيرة درتها لداخل. هنا عندي حبه تاع توم ما نسكرفجهاش، نغسل الحبة تاع توم تاعي نقسمها على زوج ونرميها لداخل. هذا ما كان. نقليو تان bien حتى وين يدبان لي مليح البصل ويولي لي transparent. هنا شوفوا انا درت راس الحانوت تاع la couleur، درت فلفل الكحل، الملح ما درتوش. voilà parce que انا هنا راح ندير الزيتون. هنا درت زوج وريقات رند، voilà. شوفوا راني مرقت، شوفوا درت الزيتون تاعي، ندير كلش انا لداخل. قلت لكم الملح ما نديروش باش مع الاخر كي يطيب لي نشوف اذا كان مخصوص ملح راني نزيد، sinon ما نزيدش. finalement من الاخر زدت même pas نص مغرف. شوفوا هنا درت الزيتون ومرقت بالماء سخون، غلقت la cocotte تاعي خليته يطيب في غردو. شوفوا هنايا وشنو انا نخلي له شوية هذيك المريقه، toute façon تجي ملبيه، تجي عقده الله الله، parce que الحبة تاع البصل تاعي كبيرة. هنا نسقي معاكم bien sûr. هنا كان طابلي زبدة الله يبارك. voilà نسقيه معاكم واستقليت له شوية فخيت، وهذا ما كان الحمد لله يا ربي. المهم سيو لي هاد الوصفة وقولوا لي، واللي عنده les champignons يزيد داخل les champignons. هادي تعتمدوها même في المناسبات في العراس، بزاف بنينه. انا ما كانش عندي les champignons، mais لو كان عندي راني زدتو. المهم اتهلاو في روحتكم يا البنات، وفي وصفه اخرى ان شاء الله. bisous.